السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة اس بي ام ماروك في لاسيري بيو سناب. شفنا الدرس ديال لي غليسيد، بدينا بلي زوز. دابا غادي ندخلوا لي زوزيد. دونك لي زوزيد هما يعني ماشي بحال لي زوز سامبل كتكون اون سول موليكول. لي زوزيد كتكون اون كومبينيزون ديال لي زوز. قبل ما ندخلوا في الدرس، اول حاجه نشوفوا هي لا ليزون اوزيديك. لا ليزون اوزيديك ou bien appelée liaison O-ozidique ou bien O-glycosidique. يعني عندها deux appellations ولا نقدروا نعيطوا لها tout simplement la liaison ozidique. كاينين deux types ديال لي liaison ozidique، غنشوفوا الفرق بيناتهم. كاين لو premier type هي la liaison ozido، كتسمى ozido oz ou bien appelé également ozyle oz. هاد لا ليزون اوزيدو اوز ولا اوزيل اوز كيكون فيها دو زوز ملاقيين، واحد بالجروبمون كربونيل ديالو، واحد بان اوتر كربون اوتر كو لو اش اللي في الجروبمون كربونيل. مثلا بحال باغ اكزومبل عندنا هنايا دو زالدوز باغ اكزومبل. واحد في لا ليزون اوزيدو اوز يكون واحد اللي مونجاجي فيه هو لو او اش سيمي اسيتاليك ديالو اللي في الكربون 1، والاخر غيكون ملاصق مع ان اوتر كربون اوتر كو هذا. الوغ دونك في هاد لوكا هذا غادي يكون مثلا نديرو مثلا هنايا دونك لا ليزون اوزيديك كتكون ما بين لو كربون او اش ديال لو كربون 1 في البروميير اوز و لو او اش ديال ان اوتر كربون اوتر كو لو كربون 1 بور لو دوزيام اوز. في هاد لو كا دونك هذا غادي يبقى عنده او اش ديالو ليبر. دونك في هاد لو كا كيكون عندنا لو سكر الي ريدكتور. دونك في لا ليزون اوزيدو اوز كينتج عندنا ان سكر ريدكتور. دونك سكر ريدكتور. دونك بغيت تعرفوا شنو هو سكر ريدكتور، راه شفنا في لي بروبريتي فيزيكو شيميك ديال لي زوز. دونك كيكون عنده لو اش سيمي اسيتاليك ليبر كي بو entrer dans direction ديال l'oxydorréduction. alors في لو كا ديال لي زالدوز، هاد لا ليزون اوزيدو اوز كتكون ما بين le carbone numéro 1 et le carbone numéro X, avec X كتكون différent يعني إلا كانت دونك كتكون ما بين لو كربون 1 ديال لو بروميير اوز و لو كربون X ديال لو دوزيام اوز، alors que X خاصها تكون différent de 1 باش يكون عندنا لو سكر ريدكتور. في لو كا ديال لي سيتوز كتكون ما بين C2 et CX avec X différent de 2 في لو كا ديال لي سيتوز. دونك هادي لا ليزون اوزيدو اوز قلنا كيكون عندنا لو سكر ريدكتور، وكتكون ما بين لو اش سيمي اسيتاليك ديال ان بروميير اوز و لو اش ديال ان اوتر اوز اوتر كو لو اش سيمي اسيتاليك. دوزيام تيب ديال لا ليزون اوزيديك هي لا ليزون اوزيدو اوز بلوتو اوزيدو اوزيد. دونك لا ليزون اوزيدو اوزيد ou bien appelé également ozyle ozide. donc في هاد لو كا كتكون لا ليزون ما بين لي دو كربون، ما بين لي دو او سيمي اسيتاليك ديال لي زوز. دونك لي دو او سيمي اسيتاليك ديالهم كيكونوا انغاجي في لا ليزون اوزيديك، وكينتج عندنا ان سكر
non réducteur. Sucre non réducteur. دونك هادي راه باينه غادي دونك كتفهموها راسكم. دونك كتكون في لو كا ديال لي زالدوز ما بين C1 و C1 وفي لو كا ديال لي سيتوز ما بين C2 و C2. دونك نشوفو هنايا ليكزامبل ديال ان الدوز. دونك في هاد لو كا غادي تكون ما بين هاد لو كربون هذا بلوتو هاد الاو اش اللي في هاد لو كربون و لو اش اللي في هاد الدوزيام كربون. دونك هادي هي لا ليزون اوزيدو اوزيد. دونك الرياكسيون كتكون ساهله، كتكون زعما واضحه، ما نحتاجوش نشرحوها. في لا ليزون اوزيديك كتكون لي دو موليكول كيتلاصقوا، كتكون يعني لونجوندرمون ديال اون موليكول ديال H2O. دونك كتكون عندنا هنايا OH وهنايا OH، كتمشي H ديال هاد الجروبمون مع OH ديال هذا، دونك كيخرج من عندنا H2O كتكون لا ليزون. الوغ كونفونسيون ديكريتور اي نومونكلاتور. دونك كيفاش نسميو هاد لو سكر يعني اللي كيتانجوندرا suite à la liaison ozidique. Alors la nomenclature officielle d'un sucre se fait toujours de l'extrémité non réductrice vers l'extrémité réductrice. Alors l'extrémité non réductrice vers l'extrémité réductrice. Donc في هذا لو كا هذا هادو كما بديناه ماشي مشكل، حيت لي دو اكستريميتي سون نون ريدكتريس، بجوجهم عندهم لو سيمي اسيتاليك انغاجي. في لو كا ديال لا ليزون اوزيدو اوز، دونك لا نومونكلاتور كتبدا من هنايا، دونك من ليكستريميتي نون ريدكتريس من هنايا vers l'extrémité réductrice. Alors la nomenclature doit prendre en considération tout le détail de la molécule, à savoir. Donc ملي نبغيو نسميو شي موليكول، دونك خاصنا نذكروا كاع لي ديتاي اللي فيها. دونك اول حاجه لا نوميري، دونك سي لا نوميري دونك في التسميه خاصنا نذكروا لا نوميري، نذكروا ايضا لابارتونونس على سيري دي اي ال، l'appartenance à la série D ou L. Donc, nous l'ose elle est de la série D ou bien de la série L. أيضا l'appartenance à la série des aldoses ou cétose. أيضا السمية د لوز بطبيعة الحال، دونك لو نو دو لوز، لا ناتور ديال لو سيكل، دونك واش لو سيكل بيران ولا فيران، nature du cycle, donc entre parenthèses pérane ou cycle furanique. Ou la dernière des choses, c'est le type de la liaison ozidique. C'est-à-dire le type wesh ma bien le carbone 1 et le carbone 1, le carbone 1 et le carbone 5, le carbone 1 et le carbone 4, etc. Donc, هادشي اللي في لا ليزون اوزيديك. ونشوفوا دابا لي زوزيد. دونك لي زوزيد دونك كما قلنا هي لا كومبينيزون ديال دي زوز او بيان لي زوز افيك دوطخ موليكول. دونك في لو كا ديال ملي كتكون عندنا يعني اون موليكول اللي فيها ان اوز لي ان اوتر اوز ولا ان ديريفي دوز، فهاد لو كا كنهضروا على لي زولوزيد. هنايا سي اولو زيد،
سيتادير فيهم كو لي زوز. ملي كيكون لوز لي اون موليكول نون غلوسيديك، في هاد لوكا كنهضروا على لي زيتيروزيد. ايتيرو يعني جايه كتعني شي حاجه مختلفه. دونك ايتيروزيد شي حاجه مختلفه على لي زوز. دونك كيكونوا فيها اللوز افيك اون موليكول نون غلوسيديك. هاد لا موليكول نون غلوسيديك كنسميوها اغليكان. وفي لي فيديو الجايين ان شاء الله غادي نشوفوا لي ديتاي، وغادي نبداو بلي زولوزيد. نشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي.